اخوان نمشيو نتلاقاو مع الاخ عزيز كيف ما كتشوفوا. عزيز اليوم ما عيطتش عليك اليوم حيت كون موجود. سبحان الله العظيم، سبحان الله. كي داير كي عزيز؟ صبحتي صافا مزيان كلشي بخير. صحة؟ الله يحفظك كاين خويا، الفضل. الله يبارك فيك. الله الحمد يحفظك لله. ليه. الله يبارك اخويا فيك. الناس راه باغيين تحيه، الناس باغيين مرحبا ديديكاس. ديديكاس الاخوان جميعا، الاخ شكري من مكناس، والاخوان يعني كاع اللي كيساندونا في القناه في التعاليق، الاخ ميسي من الجديده. الحاج انا ما أي. نسيتكش با الحاج المكناسي من قناه انف اسماعيل، تبارك الله عليك. وتحيه الناس مكناس، تحيه لخويا رشيد ميسيونه الجديده، تحيه لخويا صلاح الدين الشويح، أي. كاع الناس اللي كيدعمونا في كومونتيرات. فتحيه لكم كاملين الاخوه، راه ما جميعا نساوكمش. جميعا. وراكم عارفين البلان كي داير. تلاقينا مع خونا وحبيبنا غنمشيو نشوفوا الحباب عاوتاني. مرحبا خليكم معنا متشوفين والله يدير الخير. اخوان للاسف كما كتشوفوا اشغال راه يعني اقتحمت سوق القريعه. ما بقاش واحد ليسباس كبيره، بقاو هنايا كيلكو متر باش بنادم يحط الطيور ديالو. بوشاكيب كي داير؟ لاباس عليكم، اش اخبارك خويا؟ بخير مزيانه بوشاكيب صحيحه. هادشوما الاخوان راه الاشغال كما كتشوفوا. حنا وصلنا دابا للسوق، غنحاولوا نصوروا لكم، نديروا اللي في جهدنا باش نقربوا لكم يعني الاثمنه الطيور اللي كاينين. ما تشوفين الاخوان هاد الدكه مع العسل الحر. فهمتوني يا اخوان. واخويا راه اللي كيعمرها شي ديما خصو يتشغل. مرحبا. الله يحفظك. السكر ما كنديروش هاد العلي بزاف، راه كنديرو السكر سموم بيضاء هادي. على الخاطر، فهمتي؟ على الخاطر نص السكر غديرها في هاد البراد كامل دابا. هذه كامل برا صافي سالينا. هادشي غادي يرجع ولكن انت كتضرب العسل، انت شبعان سكريات. انت عندك ما دير السكر. طبيعي، العسل طبيعي طبيعي. هاد الكيكه الاخوانات هاهي. صحتكم انتم مع احبابكم، كنتو كتفطروا، كنتو كتغداو. الكيكه كي دايره اللهم ألف بارك. مرحبا. ها انتم الاخوان جمال الله يبارك. دوز المرضي اورانج بيور هذا. كره خويا فاكتور. الريد فاكتور. سمحوا لي الاخوان، هذا الريد فاكتور ياك دكير، وكاينين تيوا موزايك. هادو اكات موزايك روج، هادو الكوبل كيروي تيكون نورمالمون ماسكي، نتيوا كتكون سامبل. هادو اكات موزايك روج. هنايا يلا دوشت النتيوات حنيات. وهنا العزاره، هنا العزاره. فوالا ها العزاره الاخوان. كاين هنا الخاصبي، كاين اكات موزايك، جاسبي. كاين البايط اييه، وكاين الليموني، كاين اكات موزايك روج وجون. تبارك الله. اخرى معروف بالكناري تبارك الله، طفراش ديما هما راه كيدوشوا مع بعضياتهم من كل فنان طار الحادقات الاخوان. نقول لهم الصحة والراحة. الصحة والراحة. انت ما تزواج هاد الايامات، عندهم غتكملوا ان شاء الله. بارزات هادو. اي هما بارزات كاين والعزاره الخاصبي، كاين مريحين. البسكوي، وكاين اكاط موزايك روج. تبارك الله. المهم ها كاين غير الجاسبي البسكول، اغلبيه هنا الجاسبي. اغلبيه. وبالنسبه للاثمنه بس الاثمنه كتراوح ما بين 220 درهم حتى 300 درهم البياسه. ما بين 220 درهم الا حتى البسكوي 300. الا البسكوي اللي هو 130 درهم. البسكوي 130 درهم. والسلعه نقيه وطفرات تبارك الله في المتناول، طفرات زويونين. وراه اخرى مرحبا بكم، راه عطاكم الدكه. الله يسخر الامور للجميع. الصحة والراحة. الله يحفظك خويا، تحياتي. 30 درهم اخويا. 30 درهم. ديما الثمن ديال الميور راه ماشي يزيد عليكم ما والو. ثمن مناسب صح. ثمن 30 درهم ديال الله يبارك. انا الوجه ديالو انا ابو عميره ولا قالبها افريقيا قالبها. اسمع الكلام اخويا الحساني مريقد اخويا هذو قنيطره وسيدي يحيى صبعك كيحيدون. عطينا خويا ميول المواصفات باش يعرفوا نتوما من الذكر. الذكر انا تنجيب هاد الذكر القريعه مع هادو الكره كاملين ما كاينش نتاوين. الذكر تبارك الله قداش ها انت اخويا تبارك الله. اجدار هذا كبير. شي ميزه باش كتبين الذكر، ميزه اللي هي والله باينه النتوه ما تنجيبوش حنا السوق نجيك من الاخر ياك اخويا. هو مكلم تبارك الله ومكتشف الشيء. اللهم بارك. الثمن راه 30 درهم. كاين الكونتيتي كاين الكميه. المهم عطينا النمره ديالك اخويا معيو. اخويا 06 06 79 79 06 06 15 15 69 69. خويا راه تبارك الله، راه اللي بغى شي حاجه يتواصل مع الاخ. اخ راه معروف الوطوات. باين اللي وجه اللي بغى يشوفو انتم الاخوان راه الاخ ميور راهو غني على التعريف. عطيناهم التحيه اخويا.
مرحبا بكم عاد الاخ، الله يسخر. اخ بخير مزيان صحيحه، الله يحفظك ليه. الزدور هذا ولا قرع؟ بجوجهم تبارك الله، الله يبارك. قرع ولد العام، حفظتيهم ولا كلام ديالهم؟ كلام ديالهم تبارك الله. طيورة خلويين الاخوان، قرع اصل ديالهم قرع ولكن كلام ديال الطبيعه كيف ما كتشوفوا. الثمن ديالهم 800 بجوج، 800 درهم الواحد بجوجهم، 400 درهم الواحد الاخوان. خليو لكم الرقم ديال الاخ. طيورة زوينين تبارك الله، عجبوني كيف ما كتشوفوا في صحه جيده. اللي بغى الطويرات بغا يتواصل مع هذا الاخ هذا، نخليو لكم الرقم ديالو. خلنا الرقم ديالو 0623 95 51 98. تحياتي خويا، اللهم يسر. بان لي سياله وهاد الطاشه في راسو تا هي كما كتشوفوا الاخوان تبارك الله، اللهم بارك. بيضه ياك ايش فيها طاشات بيض؟ اغلبيه اللي كيكونوا فيهم ليطاج بحال ما هكا كيكونوا مكوبينهم مع نتاوي بيضين ديال الكنار، تكون نتوه بيضه ديال الكنار كتعطي هاد اللون هذا. الله يبارك. شحال السومه ديالو خويا؟ 2200 تبارك الله، اللهم بارك. الله يسخر امور خويا، اللهم يسر. اللي بغا راه كاين الثمن. الله يحفظك. كاينه شي نميره زكريا النمره ديالك اخويا؟ ما عنديش النمره. كاينه شي نميره سوق قريه يوم السبت. النمره خلي النمره ديالك، خلي النمره ديالك 56 76. الله يسخر. اخوان 150 درهم بياسه. وليدات شحال عندهم هذا يكون دار؟ شحال يكون عندهم؟ ياك يعني هادو ضاربين شهرين تقريبا بحال هكا. الثمن ديالهم 150 درهم. انتم الاخوان السلعه، الله يبارك. هذا السكر هذا؟ ها؟ ديال الدريساج الله يبارك. الثمن ديالهم 280 درهم. انتما كيف ما كتشوفوا راه كاينين شي 5 البياسات. انتما 3 دراهم جوج 5 دراهم الله يبارك. 280 درهم بياسه. كاين هذا فاس بلون، كاين هذا ايزابيل، كاين عاوتاني هذا حبشيه الاخوان. انا الاخوان الله يبارك. شو الطير شوي جيني هذا راه كيدير معك الصواب. خويا حسن سير مرحبا واخويا عزيز. جبتي الطير لهاد البلاصه باش نتكلم اخويا. وداني. انا نتكلم تبارك الله طير وداني.
الله يبارك في شي غابه الله وحاط يكثر شي كلامه هذا اخويا حسن. يلا خارج من هادشي اللي الدار كاين نقولوا اخويا يلا حاط شي خارج زريبيه أخويا وشي من الدار. بغلات ديال اتاي كتصمد والتحميره عنده زيتوني يا خويا ياك تحميره زيتوني اللهم بارك. هذا 20 يوم طاير يصول يحضر لي شي نتيو. شحال الثمن ديالو خويا حسن؟ الثمن ديالو 750. 750 درهم. كسيوتو حنينه سيوتون قيع. الشعار ديالنا دار دائما مرحبا. طوير زوين بثمن حنين. مرحبا اخويا. هذا الاخ حسن الطير اخويا الا كان مريض راه ما يدويش. الصحه باش نوصل لك كاين الا قولة. كان مريض راه ما يدويش. لايك طير إلا كان لايك فيه على هاد كبدة اللقطات. ولا كوكسيديا ولا كيكون بعدا غادي مخلوع يبقى- كيكون مخلوع مستريسي مع الصحه تلقاه ديالو. واقف فوق الصبع ما يدوي ما والو. معقوله. شوف بنادم ملي كيكون مريض ما كيبغيش يهضر كاع. الله يرحم لك الوالدين. طير ملي كيبان لك خويا حسن. داوي راه الطير راه صحه النمر جيده. ديالك أخويا. مرحبا اخويا 06 06 51 51 73 73 94 94 19. 19. هذه النميره ديال الاخ حسن. اخوكم راه غني على التعريف. حسن راه ديما كنصوروا معاه. الحمد لله ولله الحمد. عنده اقبال على الطويرات ديالو. الناس اللي كدي شي طوير راه كتشكروا عليه. والله يسخر ليه الامور وتكون شويه الجديه. واللي بغى هاد الفريخ هذا راه عنده فريخات اخرين يتواصل معاه وراه ما يكون الخير ان شاء الله. اللهم يسر اخويا حسن. عذبني راه باش نصوروا لكم الاخوان داوي راه صبرنا عليه بزاف. من قبيله وانا صابرين عليه. الله يسخر. الله يحفظك.